قال بيقولوا اذا حطينا اكثر من عقدة اسنان وحطينا البالونه عليها ما رح تنفجر، بس بعوده وحده رح تنفجر. خلينا نجرب هالتجربه، بس قبل ما نبلش لا تنسوا تشتركوا بحسابي لاني بنزل عليه كل يوم تحديات وفلوجات وتجارب جديده. خلونا نجرب يلا. خايفه، متوتره وخايفه بنفس الوقت. نبلش بالكتار يلا. بسم الله. شغله بتوتر. ما طقيت، ما عم بطق. ما طقيت. رح اجرب على هاي. رح نجرب وحدة ثانية، وهلا نجرب الثانية. ما طقيت، ليك عم اضغطها مثل ما حطيتها هون. جرب هاي ولا نخلينا على هاي احسن؟ لا هاي ما عم بتطق، بس هاي